حبيبي في شيء أنا مو فاهمته، ما أدري ليش رسم الحمام طاير ومجروح ودمامين، ليش؟ لأن الصياد طيق بالمسدس حمامات. الحمامات؟ حبيبي مجموعة الحمام يسمونهم سرب الحمام، يعني حتى لو صياد شاطر بيحوش واحدة ثنتين مو كلهم. ليش؟ لأنهم سرب، مجموعة يعني أقوياء. لا، الصياد يبي كل حمام ينحاشون من السماء. لو شو يسوي هالصياد؟ الحمام بيرد يطير بالسماء. انزين الحمام قوي، يقدر يبوق المسدس من الصياد؟ ماما شلون الحمام يبوق؟ شوف، الحمام يطير عالي بالسماء، يعني قريب من الله، ما يقدر يبوق، بس يقدر سرب الحمام يطقون الصياد ويكسرون المسدس وينقذون هالريال. بس أنا ما دريت ليش أنت راسم سارية العلم مكسورة. تدري يدك ما رضى السارية تنكسر، ما سوى نفسك. حتى الأبلة ما رضت. أكيد ما ترضى، لأن العلم لازم يكون مرتفع فوق. انزين شنو يصير إذا رسمت العصاية مكسورة؟ عادي عادي. لا طبعا مو عادي عادي، لازم العلم يظل مرتفع، لأن الكويت عالية، ولأنك ولدها وهي أمك لازم ترسم العلم مرتفع. زين أنتي ترسمين علم فوق؟ طبعا. وهو بعد يرسم العلم فوق؟ أكيد. وأبوك بعد يرسم العلم فوق؟ أبوي رسم العلم فوق وما رضى السارية تنكسر. بس أنا ما شفت يدي. تعال شوف عيني، شو تشوف؟ في صورتي. لأنك وايد تشبه يدك، أنت عين وهو عين. عيني ترجف. صورة يدك ما ترجف، ظلت ثابتة. ليش نسميه علم؟ علم حرف العين عالي، واللام لا تظن ينكسر. والميم مهما طال الزمن. شايع تعال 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 تعال، شوف الربع وين قاعدين. عاد كنت تعطيني اياه احذفهم فيه. زين خلينا ننزل نساعد. ها؟ يلا يلا. لازم سلاح بالتنكر، لا تخلون شيء. عطني ابو عطني، خل اعاونك، عطني ولا بغيت انوم بالتنكر. اضحك، شد عينك يا شيخ. عامر تعال يبا. لا لا لا، للحين مجاب اللاسلكي وناطر إشارة، وإن شاء الله خير. أنا أقول لو تروح فوق السطح وايد أحسن، ترى المسافة بينه وبين السعودية بعيدة. هني ترى ما يلقط، في تشويش. روح فوق، روح روح. إن شاء الله. روح هناك أحسن. يا الله إن شاء الله. مساك الله بالخير. مساك الله بالخير. لا صار عامر تعال يبا ساعد السلاح ثقيل. والله اللي يبي الدحمه يقول اح، بعدين اعتبره اخوك الصغير. شيل عنك. سلامات سلامات. يلا داخل يبا، داخل داخل. يلا يبا سامي داخل. فلوس. هلا يبا. عنك عنك. ودوا السلاح فوق عند خليل. مبارك بشر. من منطقة لمنطقة. الشوارع الرئيسية كلها سيطرات. وايد مستنفرين. ايه، ظهر يومهم قرب، تلقاهم مختبصين قاعد يعوسون، ما يدرون الطق من وين بيهم. ايدك ايدك ايدك، ايش قاعد تسوي انت؟ حاط ملح، ايش فيك؟ حاط ملح انا. ترفع ضغط الشباب انت؟ روح ضغطهم ارتفع خلقه. انت الحين بتعلمني شلون احط ملح شلون ما احط ملح؟ انا بمحرم اسطر جدور وانت جاي تعلمني؟ انت مو ما شاء الله طبخت في محرم، انا جيتكم اكثر من 10 مرات في محرم ما اشوفك الا بس تغسل المواعين والجدور. اكيد تجي لاخر اليوم، اكيد يعني تبي تشوفني اغسل المواعين، تبيني اطبخ بعد لثاني يوم؟ وبعدين انت متى دشيت المطبخ؟ انت ترى ما دشيت المطبخ الا بالازمه. انا ما دشيت الا في الازمة؟ اي. انا اعرف الطباخ من قبل لا تنولد، اللي معلمني الطباخ الوالدة الله يحفظها. الوالدة معلمتك الطباخ؟ ايه. والله العظيم. امي ما علمتني انا شلون اطبخ، بتعلمك انت شلون تطبخ؟ لانك بزر وخايفة عليك لا تحترق. اقعد اقعد، ايش قاعد تسوي؟ جنيت جنيت قاعد جنيت. يسوي. يلا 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 اقعد فكنا. انت شنو؟ لا مخليني اطبخ، لا مخليني اقص بطاط، لا مخليني احط ملح، اكلك مو شيء. مو شغلك. اكلك مو حلو. اشوفك الحين تمد ايدك على السفرة لا قص يدينك. مجبور، المشكلة اني مجبور. لا تاكل. راح اكل بس راح اكون مغصوب. مو شغلك هذا. شباب عن الصيحة. زين لك هالشكل. اكلك مو شيء. اقعد. الشباب ياكلون. صفهم كلهم عندك وشيك على الرشيش، ترى يبيلهم شغل وايد. لا تحاتي. قواهم الله. الله يقويك. قويك يا هلا. ابو يوسف، ترى كلمت الوالد قبل شوي، سأل عنك. ها شنو للحين ما كلمته؟ كلمة شو اقول له؟ كلمته بيحاتيني زود بينشغل باله علي. خله معود كذي يمكن يلعني وينساني. خذ يود. شنو هذا؟ شو اسوي فيه؟ على ذكرى عندك هذا سلاح جديد لنك، هو طالع من المصنع. ما ودك يدش حرب. من وده يدش حرب؟ ادخل على الله. اي والله وانت صاج، خلها على الله. دام منك يا ابو يوسف، والله اخش عليه التحرير ومن الفرحة برمي فيه بالهواء. كفو والله. يلا سبقنا سبقنا بنلحقك احنا الحين. جاي لك. تامر امر، يلا. ولا يقول بفرغه بالهواء. خليك انت بس اشتغل. يلا قبل لا يضرب طفالتك الله يطول عمرك ما تقعد ما شاء الله عليك. يلا يبا. الله يعطيكم العافية. الله يعافيك. خلوني اذكركم بالمهمه، اخاف ما يكون عندي وقت اني انا اذكركم في ساعة الصفر. خلال 48 ساعة الجاية يبتدي الهجوم البري، راح يبتدي جيشهم بالهروب والانسحاب من المعركة، وهذا يخليهم يدشون بين البيوت ويلجؤون بين الاهالي، وهذا راح يسبب ازعاج حق الناس، وممكن توصل لمشاكل، ممكن توصل لجرائم. لحظتها تتحول المعركة إلى حرب شوارع بين الفرجان، وهذا اللي احنا ما نبيه. علشان كذي دوركم يا شباب هو حماية المنطقة ومنع دخول العسكر فيها. راح نتوزع على أسطح البيوت اللي حوالين المنطقة، وكل مجموعة معاها سلاح، وبكذي نكون نفذنا مهمتنا وسوينا كل شيء بدون أي خسائر بشرية. يلا سموا بالرحمن وتعشوا، ارتاحوا شوي، لأنه ممكن تجينا أوامر ونتحرك في أي لحظة. يلا شباب، بسم الله. هي فاتح الماي على الاخر كنا. بغسل ايدي وبروح، ماكو شيء. بتغسل ايدك كذي تسبح شلون تخلص التانك يا عيل. شو حاط عينك على سباحتي انت ولا شنو؟ اولا هذا اسراف، وبعدين ما ندري ايش كثر بنقعد هني فمحتاجين الماي. زين. ثالثا، اي ثالثا هي الاهم، ها، في ناس محتاجه الماي وانت فاتحة سبيل. رابعا. رابعا ما يبي له حكي هذا. وخر شوي، وخر، خلينا نغسل ايدنا. يلا المحاضرة عشان تغسل ايدك، خو قولي من اول وخر بغسل. في حنفية ثانية بس النشبه شو صايرة؟ لازم الحنفية. روح زين. تعال تعال، عندي محاضرة عن الصابون، ما تبي؟ ما ابي اسمعها، قايل لي اياها مليون مرة. لا جديدة هذه، مو سامعها. روح زين. جمال، انا بصدر ريحته بشيء. سلامتك. تصبح على خير. تمنى. أقدم تحياتي للقيادة السياسية وعلى رأسها الرفيق المناضل ونهنئه بمناسبة عودة الفرع إلى الأصل. سام، شنو هذا؟ قاعد اقص خيوط زايدة وايدي فتت. الحين انا ايه؟ ما فيها شيء، تعال. يعني ما فيها شيء. يعني مرة فتح عينك. هاك يا ولد، هذه عدل. كاهمة، اشوف غبرتهم. حسون اسمعني، قدامك قدامك، بس لا ترمي لما اقول لك، سمعت؟ زين ارمي. حسون خش نفسك، خش نفسك، دير بالك. حسون وجه سلاح عليك، حط بالك حسون. زين، شنو؟ نمت؟ ما يبرد عليك يعني؟ هذيتنا الأوامر وطلعنا، خليك يمي مو تباعد. زين. خليك صوبي مو تحوس هني وهناك. زين، امسك ايدك وامشي. يرحم والديك، ترى الوالدة وصيتني عليك، لو طلعنا خليك صوبي. خليك صوبي، خليك صوبي، خليك صوبي. قولها بعد مرة راح انام بسطح. انام بسطح؟ نام نام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، كل ذنب عظيم. وبعدين كل هاللوية وخليك صوبي، خليك يمي، ودير بالك. عواك انا ما ادري ايش سالفتك. سالفتي بعد؟ ايش سالفتك بعد؟ عبالك بموت. لا والله سيدي، ناطر. إذا بين شيء عطني خبر. إن شاء الله. خلصت السديريات؟ اي جاهزين. شنو هذا؟ لا تدير بالي بالك، جرح بسيط وطهرته. جرح بسيط كذي ملفوف؟ أشوف. ما في شيء يبا. جمال عالجني. شوف أشوف. جمال بيعالجك أحسن مني يعني. والله يا ابو سامي للحين تخاف علي؟ ترى ولدك كبر ولا الابو كله عباله ولده صغير. باكر لما يجونك العيال تعرف. دير بالك على نفسك. ان شاء الله. على التاريخ يكتبها درويش الجميل. ذرة واحدة أو طائر واحد أو نبات معين. ها جمال، انت صاعد؟ لا قاعد، انا بنطر جاسم يرجع. وين في هذا؟ راح يوزع ماي؟ ايش دراني عنه؟ خليه تنكر ومشي حتى ما حاجة احد. هذه سوالفه، مو راد لين يوزع الماي اللي عنده كله على المحتاجين. قوم قوم لا تنطره، ترى بيتاخر. قوم حط راسك ونام. حكيت الوالد؟ لا والله ما كلمته. ليش؟ كلمة شو أقول له؟ اللي فيه مكفيه، واحنا بعد اللي فينا مكفينا. خله كذي يا معود، يمكن يلهى عني وينسى. ينسى؟ انت تدري وش كثر يحاتيك؟ على الاقل طمنه. شوف انا اقول لو تروح تنام عند الليله وتينا باكر احسن. تبيني اهدكم هني بروحكم؟ شو تقول انت؟ الله يهديك. بيت كله سلاح، كله شباب، 24 ساعة المخابرات يحومون حوالينا، واحنا للحين ما ندري متى بيبدي الهجوم البري. وقتها بتشوفهم هني بعيونك، بتشوفهم بين البيوت وبالشوارع وبكل مكان. سامي تكفى لا تشيل هم، بالذات هذا انسان يشيلني من راسك. ترى ابراهيم اخوي يوميا يدق على الوالد ثلاث اربع مرات وانت ما تدري، قاعد يطمنه. خلاص ولا يهمك، انا ان شاء الله ادق عليه بنفسي واطمنه، ما يصير خاطرك الا طيب. خلاص انت روح ارتاح ساعتين وانا قاعدك حق صلاة الفجر. ان شاء الله. حاضر. ما رجف قلب الحمام يوم هجمت عليه النار. هم حاولوا يرعبون الحمام عشان تخاف، وبالخوف تنجى من الموت، لكن ظلت تطير فوق كل ما شبوا النار عشان ترجع في يوم حق عشها، عشها اللي انبنى بقلوب متعلقة بأرض ووطن. يا الله. تعرفونهم يدشون الجمعية ويخمطون الأكو والماكو. طاحت عيونهم على صورة الأمير ويمه علم. كان ينادون مدير الجمعية ولد النوت. إيه؟ هذه صورة الأمير وعلم الكويت. يا الغريب. لا لا لا، ماكو شيء غريب، بس العفو نزلهم على مود تعلق صورة الرئيس. أي رئيس؟ الرئيس عندكم، احنا عندنا أمير، وهالعلم ما ينزل دام راسنا يشم الهوى. عسكري نزلهم، ما ينزل أي شيء، ويلا طلعوا انت وياه. خذوه ومسكوه وطكوه قدام الناس وهو بروحه. هم كثرة ومسلحين والكثرة أغلب الشجاعة. علقوها على الشم. عدموه برصاصة. ارتاحت روحه، ارتاحت وهي تقول يا رمز الكويت لأجلك أعشق الموت. إعدامي يعني لي شهادة وتاريخ، ما تنزل الصورة وأنا مبارك النوت. عدموه عشان صورة؟ صورة وعلم. يعني اذا دروا عنه يهدوا البيت على اللي فيه. جاسم، وينك؟ شو مطلعك؟ وقت هذا تروح توزع ماي؟ هذيلا بكل مكان، تبي تفتح عينهم على مكاننا ولا شنو؟ كان باجي ربع بالتنكر، رحت اوزع على الجيران. هذا صدق عاد في ناس ما عندهم قطرة ماي. وانت من قالك تطلع اساسا؟ البيت كله شباب، كله سلاح، لو واحد فيهم لاحقك لهني انت ما تفكر؟ لا عاد شافني. شنو هذا؟ جاي معك علم. علم؟ ايش تبي تسوي؟ تبي تعمل على الشباب داخل؟ شيك ما اخذنا بالصيحه شي. انت شلون قاعد تكلمني بهالطريقة؟ شو تبيني اكلمك ان شاء الله؟ يا جاسم قاعد احاكيك انا. سيدي تفضل، هذا العلم اللي طلبته. سيدي الله عليك بس، يعني تدري ان جاسم طالع يوزع ماي الحزه، بدل لا تمنعه يطلب منه علم. علم ابو سامي هذه فيها اعدام، والله يعدمونا. شلون تبيني امنع واحد يبي يسقي الناس؟ بس تدري انا لو عندي منك اثنين ما اخاف على ربعي. حطهم دائما قدام عينك، وابيك تحط العلم هذا بعد قدام عينك. كل اللي قاعد يصير علشان يمحون هالعلم، واذا محوه اصبح ما لك وجود ولا لك وطن. وسامي عدل كلامك، لكن انت حاضر على امرك اللي تامر فيه سيدي يصير. برد والله. مثل هالوقت كل سنة تطلع للبر معك الطير، تشب النار، ما في أحد يشوفك بس أنت اللي تشوف، ما في شيء يحد انظرك. شو تشوف؟ كل شيء. الطير الحر يشوف كل شيء وما يصعب عليه شيء. لو بغيت تكبل متونه برقع عيونه. والله ما فهمت. ولا قم قم، هنقعد الشباب حق الصلاة. يوسف اقعد مكاني بس نصلي، ابدل مكانك علشان تصلي. يلا يلا قوم. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، حق لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. حياك وسامي، قدم. لا لا، اليوم دورك، أنا أحب أصلي وراك. جزاك الله خير. توكل على الله. استووا واستقيموا يرحمني ويرحمكم الله. الله أكبر. الله أكبر، الله. شنو شفت؟ ما أشوف. تشوف؟ راح تقول لي شنو شفت؟ ما أشوف شيء. ما تريد تحكي، هسه خليك تحكي. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. إن يوم النصر قادم وآت بإذن الله، وستعود الكويت دار أمن ومحبة وسلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ادخلوا ادخلوا. ايش فيك؟ ايش صاير؟ انا سامعهم بدري. اهدى اهدى، ايش صاير؟ قوات التحالف. ادخلوا قوات التحالف. شنو يعني؟ ابتدى الهجوم البري. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله مبروك ابو سامي. الله يبارك فيك حبيبي. شايع، ابيك تروح غرفتي فوق تجيب لي العلم، تلقاه تحت مخدتي. ان شاء الله. تعبنا. اي والله. الحمد لله. شفت جنود؟ اي جنود؟ وين؟ باصات. وين؟ برا؟ انت تعال، لا يكون التحرك، خليك يمي، لا تتحرك عني، تعال حاكيك. زين رجع شباب، خليك وراي. يا جماعة في جنود متجمعين. هني بعد شيء؟ مبارك، روح جيب الاسلحة بسرعة. ما تتحرك اقول لك. جمال ايش قاعد يصير؟ ماكل العافية. شوف شوف ديروا بالكم ديروا بالكم. وخر على الدرج، وخر وخر على الدرج. يلا يا مبارك. اسلحة اسلحة يا ربع، اسلحة. يلا اسلحة اسلحة. بارك. وسام، وسام يا ربع شنو؟ ايش يا عامر؟ اسكت يعني يا رجال، يا عامر. اذكر اذكر اذكر. ايش قاعد يصير؟ هذا اللي يجمعون دروع بشرية حق وحشتهم. احنا بنخليهم، والله ما نخليهم. لا حد يتحرك من شو ايش فيكم؟ لا حد يتحرك من مكانه. مبارك، روح شوف البيبان تحت بسرعة. بسرعة مبارك. لحظة يا ربع، يا ربع، في سيارة رايحة اتجاه الجنود، لا يمسكونهم. لا حول ولا قوة الا بالله. شو الحل؟ وينهم؟ لا انا اروح لهم، انا اروح لهم. جمال. يا رب سترك، يا رب استر علي يا الهي. مو يلا بسرعة قبل لا يشوفونك. كفو كفو. الحمد لله الحمد لله يا رب. كفو كفو، صعد صعد. وين؟ سامحوني يا الربع، ما قدرت ايود نفسي. كفو كفو. منو كان بالسيارة؟ كان في عائلة كويتيه، بس الحمد لله قلت لهم. في احد شافك؟ لا ما حد شافني، الشارع فاضي. تبي ماي؟ هذيل الاستخبارات. استخبارات. تعرفوا مكاننا شنو؟ شو يقول؟ جمال استخبارات، استخبارات شايبهم. انت متاكد ما حد شافك؟ ما حد شافني في الحالات. حكي يا ابراهيم يا الربع، خلاص هذا امر الله. شباب، لازم رؤوسكم بدون صوت، بدون رؤوسكم. انحاشوا انحاشوا. حاشوا نلحقهم قبل لا يبلغون. خلاص بلغوا. الطلقات حددت وين مكاننا. بس نطلع لهم يا جماعة خلاص. يا جماعة، يا جماعة صبروا شوية. مبارك، روح جهز باقي الأسلحة وبدل سلاحي بسرعة. سامي، وزع الإسداريات. ان شاء الله. باقي الشباب امروا سامي. روحوا الناحية الخلفية من البيت. اي حاضر. بسرعة. حاضر يلا. سيدي عددهم يزيد. عددهم يزيد. الباقي توزعوا على الدرايش، على الدرايش. ان شاء الله. يلا يلا بسرعة. يلا يلا. شايع، خليك وراي. تقدر تقدر لي كم عددهم؟ تقريبا 15 20. لا حول ولا قوة إلا بالله. تحذير اللي جوا البيت، سلموا انفسكم بالسلاح والا راح نقتحم البيت. البيت محاصر، اذا ما تسلموا انفسكم هسه راح احرق البيت على اللي جوا. اذا انتم امريكان، if you American surrender. ننطر شوي لحد يرمي. ان شاء الله. نعم سيدي. شو الاخبار عندك؟ سيدي اكو مجموعة جوا البيت ما نعرف من هم، طبوا واحد من عندنا. شم ثاني، هجموا عليهم يلا يلا. سيدي ما نعرف عددهم، اخاف من ندخل يا ول تقول لي صوبه واحد من جنودك وخايف؟ يلا هجموا عليهم يلا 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 يلا. امرك سيدي امرك. يلا يلا. ابو سامي ارمي. وصلني بالقيادة. مو راضي يلقط. روح جرب فوق السطح بسرعة. ان شاء الله. روح بالمرة شوف اذا في حركة ورا البيت ولا لا. تانك المي فجروه، موتوهم من العطش، واذاعتهم كهرباء قطعوها. طوق للبيت من كل مكان وكثف اطلاق النار حتى تقتحمون البيت. فهمتني؟ امرك. اهجموا البيت عليهم هجم. يلا امرك. يلا يلا أمرك سيدي. يلا امرك يلا. في جنود جايين من الجهة الخلفية وماكو اشارة. نادوا لي عامر واللي معاه. تحرك بسرعة، دير بالك. انزل انزل يا صبي، لا تطلع جسمك كله برا. اقعد يا ولد. يا كلامك انت، ايش فيك النيت؟ تشفيك؟ شلون اشوفهم؟ كذي مو انت تشوفهم، هم يشوفونك ويرمونك بعد. دير بالك دير بالك. يرموني ها؟ ايه. يعني انت الحين تبيني ارميهم بدون ما يشوفوني؟ ولا انت تشوفهم. كذي زين؟ روحوا الجهة الخلفية وفتحوا النار على اي واحد يقرب صوب البيت. خلاص انا اتلقاهم برا. لا تلقاهم برا، اي برا عامر داخل البيت ورا الدراج. يلا يلا يلا. سلموا انفسكم وراح يتم محاكمتكم محاكمة عادلة. لا تحاولون. ذخيرة تكفي وما تكفي. تكفينا 4 ساعات. 4 ساعات 4 ساعات وعددهم قاعد يزيد. كل شوية يزيد اكثر واكثر. طيب والحل؟ الحل والقرار عندك، انا علي الطاعة. سلموا انفسكم. اشارة. حول 34 القيادة، حول، تسمعني؟ معاك مجموعة المسيلة، تم محاصرة البيت من القوات العراقية والاشتباك معاهم، حول. عدد العسكر كبير والذخيرة غير كافية، نطلب إمدادنا بقوة. حول. ماكو إشارة. تلقى عرفوا مكاننا، سمعوك. أتمنى. يا طيب الاخو يا الحبيب، خذ ربعك وشكحوا عندي، تعالوا عندي بالبيت. البيت عندكم محاصر، ما عندكم مخرج. عندي باب يطلع على الفريج الثاني. تحرك. سوينا لكم؟ ولد احنا اهل، لنا حسب ونسب ودم. انت ما تخاف الله. انت ما عندك شرف، ما عندك عيال تخاف عليهم. رد! عندي سيدي، عندي جهال 8 سنوات بالجبهة ما شفتهم. من الجبهة جابونا منا، قالوا لنا اما تيجي تحارب لا يعدمونهم. وانا اريد اشوف الجهال، وانا اريد اشوف جهالي. لا ارجوك، اريد اشوف جهالي سيدي، ارجوك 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 سيدي. اسمع كلامي وحطه براسك زين، انا ما راح اذبحك. تدري ليه؟ لا لا سيدي، عشان ابيك ترجع لعيالك وتعلمهم ان الله حق، وان اللي سويتوه اكبر من الحرام. ان شاء الله. ولا تعلم عيالك وش شفتوا بعين اسرار، وعين احمد قبزرد، وعين وفاء، وانتم تذبحونهم. ارجوك ارجوك سيدي، ارجوك اهدأ اهدأ سيدي. واذا سألوك عامر ليه ما ذبحك، قل لهم الشريف عمره ما يذبح اسير. اطلع! ابوس ايدك سيدي، ابوس ايدك، ابوس ايدك سيدي. عامر عامر، إذا تريد أقدر أطلعك. عامر، أنت متأكد إنه من ربعنا؟ والله أظن. زين، بلغ الشباب يكثفون رمي ناحية اليمين علشان نسحبهم من الصوب الثاني. زين، نادي مبارك بسرعة، نطلع على دفعتين. نادي مبارك بسرعة. احترامي سيدي. سيدي، جنودنا صاروا ما دا يتحملون ضرب القوات اللي داخل البيت. وصلتكم امدادات؟ وصلتنا سيدي. اتصل بالقيادة نوبة اللوف، قول لهم نحتاج امدادات تغطي كل المنطقة قبل ما تتحول ام المعارك لام المهالك. امرك. وهمينا وصلتنا فرقة مداهمة. هشم تاني، استعد للهجوم. يلا يلا. امرك سيدي، امرك. سامي، ترى نقرتنا من هني وايد خطرة. وجودنا هني أخطر، قاعد أقول لك. بيت محاصر ممكن يتم اقتحامه بأي لحظة. الشباب برقبتنا، لازم يردون لأهاليهم بسرعة، ما في خسائر. يلا يلا. كفوا الرمي واسحبوهم صوبكم عشان الربع يقدرون يطلعون. اهلا رفيق شاكر. اهلا اهلا. لعد وين الباقين؟ بالدرب. اقول لك وين الجنود نريد نحاربهم؟ لعد هذا البيت اللي قدامك شنو؟ هذا البيت؟ ايه هذا البيت. الجنود والهوسه على هذا البيت. اسئلتك مو زادت عن حدها؟ ليش ما تجي تقعد بمكاني؟ لا العفو العفو. اسمع، حسب خبرتي ذول اللي دا يقاوموننا جوا مستحيل يكونون كويتيين، ذول اكيد امريكان. خبرتك مو مال سلاح وحرب، خبرتك اقلام اوراق، واحد يوشي بالثاني. لكن انت ليش ما تستحي؟ مو هاي خبرتك. اسمع لك، انت واقف قدام ضابط استخبارات ومن تتكلم تتكلم بادب، ادب سز. انا ادب سز. انت ادب سز. شريدك ايدي هجم علي يا عدنان، اخله وما لازميني الا اكله اكل عدنان. استهدي والله سيدي، استهدي والله. عدنان عدنان احميني عدنان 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 لا تخليني وحدي. اخوك انا. اعرفك سيدي. يلا يلا تحرك. جاهزين كذي؟ يلا بسرعة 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 بسرعة. يلا يا جماعة يلا. جاهز انت؟ جاهز. زين، بأسرع شيء عندك وبدون ما تلفت وراك. يلا يلا. بسرعة يلا خالد، يلا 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 بسرعة بسرعة بسرعة. مساوي متأخرون. يلا. شنو هذا؟ حمامه. ادري حمامه. ايش حق شايله معك؟ بسرعة بسرعة. يلا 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 بسرعة بسرعة بسرعة. اللي عقبه اللي عقبه. ويا الإشارة يهجمون على البيت. أي واحد تقابلونه تقتلونه فورا بلا نقاش. حرك. يلا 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 بسرعة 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 بسرعة. يلا شباب يلا يلا. سيدي الرمي خف كلش من عندهم، نهجم على البيت. كثف اطلاق النار وخلال 5 دقائق نفذ عملية الهجوم، لا تخلي ولا واحد منهم يطلع سالم. يلا يلا. امرك سيدي. يلا. انت وياه امن لي المنطقة الخلفية، اكسر هاي الباب، ادخل هناك، فتشوا كل شيء، ما اريد ولا خطوة في البيت الا وتلمسوها. يلا عجلوا. तुम प्यार सदीको, तुम प्यार सदीके, انتي يا صديقو بالحب شريكي. عجبك؟ حلو؟ حلو. الواحد يريد ينسى الهموم اللي بيه. يقضيها الصفنات فيها الدرة الجميلة. الكويت وايد حلوة. أنا كنت هناك، تريد تروح؟ أوديك. إيه؟ تتعلم، ترسم، تعزف، تغني، تحلم، تصير نجم بالسما. بس ها بابا، أريد منك شيء واحد. علقة هنا هنا هنا، مو تشاغل، مو توسخ، مو تخرب، هذول جيراننا. الرسول وصى على سابع جار. هاي العين. جندي محمود. بلي سيدي. بيك حرك بسرعة يلا. حاضر سيدي حاضر. يوسف سلامتك، مالك الا العافية. ارفع عليك بس، ارفع عليك. اطلع ما عليه ما عليه، نعالجه ان شاء الله من رب العالمين. بس المهم في احد غيره ثاني؟ سامي. منو قائدكم هذا؟ إيه، هذا هو. ايش فيك؟ وين رحت؟ رحت اختبر نفسي، شيبت ولا لا؟ خايف علي؟ يا يبا اكيد بخاف عليك، بعدين انت توك قلت ان انت كبرت وما يصير تكون بروحك يا يبا، الله يهداك. منو فينا الشايب الحين، انا ولا انت؟ اصاباتهم شايده؟ ما عليكم من العافية ان شاء الله يا ابو سامي. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. ابو حاتم صاحب البيت. ابو سامي قائد المجموعة. والنعم والله يا ابو سامي، حياك الله. الساعة المباركة، والبيت بيتكم ترى. انا بلغت الشباب ان انا عندي مخرج خلفي للبيت يطلع على الفريج الثاني، واذا بغيتوا تتحركون ترى افضل وقت الحين قبل لا يسدون عليكم المنافذ، واخذوا راحتكم ترى البيت بيتكم، وانا عين وعاون طال عمرك. مشكور يا اخوي. حياكم الله. مشكور وما قصرت. حياكم الله. ابو سامي مبارك. مبارك، لا باس عليك يا اخوي، لا باس عليك. اخ سلامات سلامات يا اخوي سلامات. ابو سامي، ابو سامي. شفت لوني رايح لابوي، كان ما يدرى منهم الرفع تعور. الحمد لله الحياة فيني. اخ لا اله الا الله، تطلع. اذكر الله. لا اله الا الله، قدر ومكتوب يا اخوي. لا اله الا الله، طالعين ان شاء الله. اخ آه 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 الحمد لله الحمد لله. آه العافية ان شاء الله. يلا يا جماعة، يلا خلونا نساعد الجرحى وناخذهم. يلا يلا بسرعة بسرعة. يلا يلا شوي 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 شوي. سامي يقول يلا. شوي شوي يا جماعة. شوي شوي. يا رب. ما عليه ما عليه ما عليه. يوسف، لا اله الا الله، لا اله الا الله. وثامي وثامي، تكفى لا تخلي حد من ربعي يقعد هني، خلهم يمشون. تكفى مشهم مشهم مشهم. تكفى، اهدى بس. خلاص اهدى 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 اهدى. شام. لا لا لا. يا جماعة خلاص، انتوا روحوا، انا اعالج الجرح وبعدين انا الحقكم. يلا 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 بسرعة. سامي سامي، انا ما يطالع، انا بتم هني معاك علشان اساعدهم، انا لازم اتم هني علشان اساعدهم. خلاص جزاك الله خير، خليك انت، الباقي يلا تحركوا تحركوا. اخوي ما اطلع. الباقي يلا، ماكو وقت، يلا يلا بسرعة. سامي. أنا بالنسبة لي الوقت وقف والبيت فيه دم. عامر، إذا ما تحركت والحين الدم هذا ممكن يزيد. انت حركنا ودخلوا عليكم. انت حركنا وانزفوا وماتوا يا ابو سامي، وانت حركنا وصادونا برا. بكل الاحوال بيصير في دم. انا ما اطلع انا ولد ابوي، انا ما اطلع انا ولد ابوي. عامر. ولا بعد ماني طالع. وسامي، ما حد فينا بيطلع. وانت؟ مثل ما قال عامر. ويقولون راحت الديرة. في ديرة تروح وهذول عيالها. البيت كان فاضي، لكنه تو ما نور بأهله. سيدي، مبين البيت خالي، ما بي احد، بس سلاح. وزع الجنود بكل مكان، لا تخلون ولا واحد منهم يطلع حي بالمنطقة، واضح؟ امرك. يلا. امرك سيدي. يلا. انت امن للمنطقة الخلفية، اطلع على الحوش برا. انت. الشباب يقدرون يعالجون مبارك وجاسم علشان نقدر نطلع. لا تهدي ابو سامي، ان شاء الله خير. أوه. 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 جرح عميق، صعب يوقف النزيف. هذا الصج وانا اخوك. اذا تبي النزيف يوقف لازم نشوي الجرح. شلون نشوي؟ انا ما اعرف اشوي. شنو؟ ما تعرف تشوي؟ لا. ولا واحد منكم يجيسه. لحظة لحظة، وين رايحة؟ وين رايحة؟ وين رايحة؟ بداويك. بعدين إذا طلعت من هني بيذبحونك. خليك عندي، ها؟ أداويك وأطهر جرحك. يلا خلينا نشوف، خلينا نشوف. ما شاء الله تبارك الرحمن، بيتك وايد حلو، لا اله الا الله، ديكورات وزخارف واشياء حلوه، بس الله يهنيك فيه. الله يسلمك اخوي ابراهيم، على دنياك ان شاء الله. بعد ما شفت شيء، هذا ناقص بعد، الحين ما كملت. انا ناذر نذر ان اخلي البيت هذا متحف، كل اللي يشوفه وده انه يدش ويزوره. متحف مره واحده؟ اي وعليك يا. ان شاء الله. الله يعطيك على قد نيتك. اخوي بدر، والله ما ادري ايش اقول لك، مشكور ما قصرت، جزاك الله خير، ما ادري ايش اقول لك، ورطناك ويانا احنا، بس شو تسوي؟ تلقى كافي؟ ايه كافي. انا بشوي؟ ادري. يعني بورطه. بتعالجه. اي بس هذه شويه. مو اخر العلاج كي. وهذا انت قلته اخوي ابراهيم. اخر العلاج كي. اذا كان مساعدتي لكم عقابها اني انشوي، انا راضي بهالشويه هذه، راضي فيها. عساها تعالج القهر والحسره اللي في قلبي عليهم. ادري اخوك. اخوي. ادري. اخوي. ادري. ما علي، ما علي. كل شيء بيد الله سبحانه وتعالى. ها زين الصورة؟ ليش ماما ليش تبكي؟ الحين أنا أبي أصورك عشان باكر تكبر وتجيب الشهادة الكبيرة وأفرح فيك. يلا تكبر. خف ايدك تكفى. تصبر تصبر مان اخوك، تصبر. ما اقدر ما اقدر. تحمل يا اخوك، تحمل، باجي لك واحده بس. تحمل. خلاص قال لك ما يقدر ما يقدر. وانا صغير كان حلمي اصيد حمامه، حمامه بيضة تشبهك واحطها في معقل، بس عمري ما توقعت ان الحمام اللي بصيدها بكون معاها بمعقل واحد. الشبه اللي بيني وبينك ان اثنيننا ما نرضى نحط بقفص. بالك نزل راسك. عامر، يوسف. يوسف صعدوا فوق صدوهم. ظهر عزموا يطلعون جثث في البيت. بس لا تخافي، دام جرحي وجرحك واحد، اوعدك اطلعك من هني وردك للسما حرة مثل ما كنتي طول عمرك. ترى عندي مخزن سلاح اذا تبونه. مخزن سلاح؟ اي. وين؟ تعالوا وياي. شايع الحق. قيادة تسمعني؟ دز امدادات، احتاج امدادات، المقاومة شديدة، عندي خسارة وايد، دز لي سلاح، دز لي جنود. خلك مكانك، لا تنزعج. انزل انزل! يا ما تشوف الرمي جاي بوجهك الله يسلمك، ما تشوف الرمي جاي بوجهك. شلون يعني مش ارمي؟ احسن احسن. ترى امي بتذبحك ان صار فيك شيء، والله اذبحك. انت اللي بتذبحني ولا امي؟ انا رايح سطر. اقعد مكانك. اسمع، شنو وقف الرمي؟ اي والله وقف الرمي. شو هالصوت؟ ما ادري، كنا عفارة. عفارة؟ شنو جايين يهدون بيت؟ عامر، عامر، ايش فيك؟ شوف. دبابة. دبابة يبون يهدمون البيت. كنت أدري من البداية أنهم بيهدمون البيت. كنت أدري من البداية أن اللي حوالينا غدارين. علشان كذي تعاملت معاهم بحذر. بس مع الأسف قدروا يجروني حق لعبتهم القذرة. الدبابة اللي جايبينها يستخدمونها في المعارك، يستخدمونها في الجبهات. لكن لما يستخدمونها داخل فريج معناتها عزموا يهدموني، يهدموني علشان يهدمون كياني. شباب، هذه معركتي، أنا مسؤول عنها، ولا المفروض أنكم أنتوا تورطون فيها. اللي بيمشي الحين يمشي من غير ما يلتفت وراه. هذه معركة خسرانة. أنا أتحملها. ماكو وقت، يلا تحركوا، نفذوا. هذا أمر عسكري. سامي يلا تحرك. أنا آسف وسام. هذا الأمر الوحيد اللي ما راح أنفذه حتى لو كنت أبوي. يا جماعة، يا جماعة، قاعد أقول لكم هذه معركة خسرانة، تحركوا ماكو وقت. أبو سامي، ناظر بعيون الرجال اللي حولك، وش تشوف؟ احنا رجال طلابة شهادة، عاهدنا الله سبحانه وهالأرض الطيبة نعيش عليها ونموت فيها، واحنا رجال إذا وعدنا ما نخلف، وانت خبرنا ما راح نطلع. هم اليوم يتحملون، ما لنا طلعة. كلام أخوي حسين عدل يا أبو سامي. ما لنا طلعة من هالبيت. يعني مصرين، يعني مصرين. شايع، وانت بعد مثلهم تبي تقعد؟ ايه شايع، وجودك هني تدري ايش معناته؟ معناته الموت. يقولون من خوف سلم والموت حق. كلنا بنموت إذا وليهم باكر. أنا أمي دوم ودها تفرح فيني وتيبب لي. وسامي، تحرمها. ونعم الرفجة، ونعم الرجال. أنا أشهد أنكم كفيتوا ووفيتوا، وضحيتوا وصبرتوا من أول يوم وبدون مقابل. بس الوطن يستحق أكثر، يستحق أكثر علشان يكون شامخ أكثر. 7 أشهر وإحنا ننطر الفرج، 7 أشهر وإحنا ننطر العلم يرفرف فوق. قاعد معاكم نموت، لكن نموت بشرف. منو فيكم يعلن من هني ان الديرة هذه حرة وباقية؟ سامحني على القصور، سامحني على القصور يا ابو سامي. ابو حمد، ما منك صور. اوعدك اني انا اوفي نذرك واخلي بيتك هذا متحف يفتخر فيه كل شريف. وانا اوعدك ان عشاك علي الليله، اذا مو في هالبيت هذا بالجنه ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. توكل على الله. يوسف وراه. يطير الحمام بين جناحه جروح، يطير فوق وأرض السما، ويرسم لجروحه خريطة، خريطة وطن. ايش فيك؟ دبابتين. قسما بالله العظيم لا احرق البيت عليهم. يلا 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 حرك. عبد الله، خذ اليدويات ورحت مركز عند البوابة ويا خليل بسرعة. إن شاء الله. حسين، سلاحك تحت الدريشة اللي بالصالة. الحق أخوك إبراهيم، بوابة الخلفية. أخوي. والكويت شمتاني اطلق. شايع، وين سلاحك؟ الحق صاحبي. وين سامي؟ الغرفة اللي ورا، بسرعة. يا جماعة حطوا بالكم عليهم. لا تحاتي لا تحاتي، بعيوني ارفع عليك، لا تحاتي. ابو سامي يقول الكل ينزل تحت. داوم على اطلاق النار، اهدموا البيت عليهم. كلكم تحت، كلكم تحت. تعال، وين رايح؟ سلاحي فوق ابو سامي. الدبابات بتهدم البيت. تهدم البيت، استقلال فوق ابو سامي، اقول بروح اجيبه. اي واحد يصعد فوق يموت. احنا ميتين من 7 شهور، من 7 شهور ميتين. ابو سامي قسما بالله انا ما اشوف قدامي، ما خلتني اصعد فوق، لا تطلعون بالشارع عني. اهدى اهدى. صعد وياه. يا الله. ماي عطشان، ماي. أبي ماي. تسكن الديرة كلها، ما تلقى أحد يسكنك. الطير الحر بغيت تتقبل متونه برق عيونه. ايش فيك؟ ايش فيك؟ قلت لك 1000 مرة لا توقف قدام الدرايش، لكنك ما تسمع الحكي. ليش كذي؟ ايش حق سويت هالشكل؟ انا مدارك انا شو اسوي فيك الحين، بتموت بين يديني. شو اقول حق امي؟ شو اقول حق ام حسينوه؟ اذبحك؟ اذبحك حسينوه؟ قول له ترى دمي فدا الكويت. انزل بسرعة. يلا شايع. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. احسنوا احسنوا ابو حاجي احسنوا. عين عالي. لام. لا تظن ينكسر.